بسم الله ما شاء الله. كالعادة أخوكم الصالحي ديما ينوركم ويفرجكم ويشيخكم. هذه أنثى مقنين خويا في الطبيعة ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربي يبارك. أحلى غرام ديما ديما، وأحلى مغروم ومغرمة، وهذه في خاطر برشا مغرمة، المغرومين نعرف من صحاح. خويا اجتهدنا فنلنا الحمد لله، اجتهاد ديما جاي في محله، ديما نوريكم فروخ. هاي الانثى كيركة في الطبيعة ونوريكم اللي هي في الطبيعة، وديما أحلى غرام وديما أحلى كيف. بصراحة شيخة كبيرة، إحساس كبير برشا باش تعيش مع المقنين هكا في الطبيعة. ربي يبارك ربي يبارك ربي يبارك. شيخة وغرام كبير برشا، وموجود الفروخ صغار وموجود فروخ كبار، وإن شاء الله تو تجي الفرصة ونصور لكم le plus maximum إن شاء الله. وديما أحلى غرام، وأخوكم الصالحي ديما هاي ربي يبارك، ديما هذايا في الطبيعة، هاي ديما ما نخبي عليكم شيء. ها خويا في الطبيعة، هاي ربي يبارك في الزيتون ما شاء الله ربي يبارك. هاي في الجنان متاعي ما شاء الله ربي يبارك، وديما أحلى غرام، وديما خويا شيخين بغرامنا، وربي يوفقنا إن شاء الله في غرامنا، ويبقى الغرام سيد الناس الكل. الغرام يبقى ديما غرام. والحسون بصفة عامة روعة، حسون ما تحكيش، الحسون بصراحة برشا أنواع فيه ما شاء الله. وكما نحكوا على الطفرات، حتى الطفرات راهي حاجة مزيانة على الآخر، ناس تحب تطيح لها قدرها، أما راهو قدرها راهو كبير برشا بالنسبة للغرب الصحاح. كي نقولوا الطفرات، كي نحكوا على الدماس، نحكوا على النوار، نحكوا على البناشي، نحكيوا على الجوكير، نحكيوا بصراحة عصافر خيالية في الجمال نتاعها. برشا عباد خويا ما نعرفش، بصراحة كيفاش، ما نعرفش كيفاش ديما تحب تطيح قدر العصفور. أما راهو نقول لكم ديما راهو قدر الحسون كبير عنا، ويبقى حاجة مزيانة على الآخر. هذا كاردي بالطبيعة نحضر فيه للشتوية إن شاء الله، فهمتني؟ الكاردي ها ثم فروخ إن شاء الله نجم نحاول نصوره لكم. ها ثم فروخ لنا إن شاء الله نجم نحاول نصوره، فروخ صغار. ها الكاردي ما شاء الله في كل بلاصة الكاردي. راك تسمعوا في الشارف، ربي يبارك. هذا الكاردي، شوف كاردي برشا مغرم، ربما ما يعرفوش، فما ناس تعرفوا. نحضروه إن شاء الله مكة العصافر الطايرين برا في الطبيعة، نحضروه مكتهم في الصيف في الربيع وفي الشتاء. خدمة كبيرة واجتهاد كبير منا باش نحافظوا على عصافرنا. الحكاية راهي مش تجيب السهل. أو في الزجر نتاعي أنا في الخوخ، ما شاء الله نبت فيه كاردي، نبت فيه التفاف، الشوك بنواعه والحشيش بنواعه، هذا كله على خاطر الغرام. واحنا كل فخر احنا نجمو نقيمو العصفور ونجمو نحكمو على العصفور، مش اي واحد باش يجي يحكمنا على العصفور. هذه بين قوسين راهي، ماشي الناس كلها بتجي تحكم على العصفور وتطيح له قدره وتطلع له قدره. العصفور راهو ديما بقدره، وعصفور نادر يبقى عصفور نادر، وعصفور عنده قيمة يبقى قيمة، كيك سواء مادية ولا معنوية، حنسيرو هو عنده قيمة، فهمتني؟ الطفرات راهي حاجة ممتازة على الآخر، وأقسم بالله أنا من أحسن العصافر ريتها في حياتي. أنا نشوف الدماس والجوكير نوار بصراحة عصافير، surtout الجوكير والدماس بصراحة حاجة من وراء العقل. أنا كنت نتفرج على الجوكير قدامي نشيخ، لحد الآن نشيخ بيه أنا الجوكير. عصفور بالحق عصفور مزيان على الآخر على الآخر على الآخر، عصفور مزيان أبعد الحدود. دماس كيف كيف. هاو الشرف ما شاء الله، هاو ربي يبارك. طيب، باش نعملو. بصراحة هاو الشارف ياكل في الزيري لي زانسيكت كيما نقولو. هاو ريتو الشارف. ها ربي يبارك، هام الاخرين يغنوا منه ومنه. هذا الشرك ياكل في les insectes باش يوكل بها صغار. Très important ما باش ياكل الحاجات هذيك، très important يوكلها الصغار ويبدو في صحة جيدة 6000%. بصراحة حاجة طيارة على الاخر. هذايا راهو في الطبيعة باش نبدو واضحين، هذيك راهي بنية بحذا الشجر من غادي، يعني واضحة. ما ثمش لا شبكة لا غيره، وهو العصفور في الطبيعة. ربي يبارك ما شاء الله. Déjà كنت نسمع في فروخ صغار، ما نعرفش شو، ما نعرفش طارو. فهمتني كيما حكينا ديما، كيما حكينا راهو بربي الناس اللي تحب تطيح قيمة العصفور راهي حكايتكم فارغة، حكايتكم فارغة على الاخر. العصفور عنده قيمة، سي عنده قيمة، والعصافر كل هي عندها قيمة، فهمتني. اما ثم المتوفر وعندنا ونعرفوه ونعيشوا معاه من قبل، الموجود عادي بقيمته، وقيمته عالية على الاخر عندي انا. وزاد les imitations هذا ماهوش déjà ما نقولوش imitation، على خاطر surtout الدماس والحكايات ما عصافير الجاية من الطبيعة، فهمتني، عندهم قيمة كبيرة ياسر، فهمتني. ما نعرفش يجيك عباد ما ربهمش وما حطهمش في دارو ويبدا يحكيك عليهم ويطيحهم في قدرهم. يا خويا انت ما نجمش تكسبوا، وخليك على روحك، خليك على حالك، ما سايب علينا من الحكايات. وكيما قلت لكم الغرام entre parenthèses راهو ليه ناس، والغرام صاحبي انا الغرام انا عندي تو عندي 50 couple طاير في الطبيعة، ما نمسش منهم عصفور. باهي صاحبي، اللي ثم ناس تنجم تمس تطير لك عصفور صاحبي. انا مشني عندي، مشني راني دولة يعني باش نسيب 50 عصفور، اما انا على غرامي نهون كل شيء، صجري مضيع وخدمتي وبرشا حاجات على خاطر العصفور، على خاطر الغرام. اسمه غرام، انت تحب العصفور بالحق، مش اللي يجي يحب العصفور ويحكي على العصفور. يعني خويا الزبار هذاك، ها خويا الزبار متكي على البيدون هذاك ولا مغروم معينة في الطبيعة، والزبار باش نعرف به الناس كله. هذاك يا سيدي الفلاح الجنان الصحيح ما باش يولي مغروم خير من الناس كلها، هو اللي يقول يا يبت منها وعش منها وكذا، باش يولي مغروم خير من برشا من الناس. او عنده عامين بحذاير هنا باش يولي مغروم صحيح. هاك تسمعوا في الشرة في كل بلاصة، ربي يبارك. هذه عشوية خويا مزيانة على الاخر، حبينا نحكوا فيها شوية بالرغم حكينا فيها حتى شيء على الغرام. ما يصيرش ضريبتين وضربة ما يصيرش، وان شاء الله المرة الجاية خير. اما الغرام راهو قوي، الغرام راهو حاجة كبيرة برشا. والغرام كيما قلنا كل حاجة عندها قيمتها مادية معنوية، والعصافر كلها رانا نحبها كلها بنفس الإحساس، وكلهم عندهم قيمة كبيرة عندي. أما مش مشكلة صاحبي، كل عصفور قيمته المادية، ما تقلقش الحكاية ذي. والعباد وجعتها قلوبها وتبربش كل يوم. يا خويا يا ربي يا اخي خلي العباد تربي على رواحها، ما تطيرش الكيف من روس العباد. وان شاء الله ربي يوفق الناس الكل. وديما اخوكم الصالحي يقول، اخوكم الصالحي ديما منوركم باذن الله. وديما قلت لكم الغرام راه مش سهل، الغرام راه حاجة كبيرة برشا برشا، وراهي تمشي في الدم الغرام، ورضعينه في ال biberon الغرام. وان شاء الله ربي يوفق الناس الكل، وان شاء الله ربي معاكم الناس الكل، وان شاء الله موسم موفق 2026، وربي يوفقكم الناس الكل، وربي معاكم.